نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل بيت محمد. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. وجبت لكم هذا الموديل الروعة، موديل رياضي. ربع ردن، اللون مالته سمائي مقفل، موديل حلو وبارد. إذا حابة تحجزين هذا الموديل راسليني على الواتساب. بيه اللون الوردي مع اختلاف بسيط، لأن اللون الوردي بيه لاستيك بالردن ولاستيك بالصدر، لكن نفس السوتاج، دانتيل خفيف. وأيضا يجي بيه اللون البنفسجي، يعني 3 ألوان موجود. القماش كشمير أيضا مشطوف، الموديل قصير. استعجلي وحجزي أي موديل وأي لون يعجبك، ألوان روعة للصيف وبارد، قماش بارد. طبعا جربوه زبوناتي، قماش كلش حلو وروعة وبارد، تلبسينه تتبردين بيه بهاي الأيام الحارة كلش. وألف عافية على اللي راح تحجز هاي الموديلات.